السلام عليكم الاخوان، كيف بقيتوا؟ بخير؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنبغي نقول لكم شكرا بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة والاشتراكات ديالكم الزوينه، ومرحبا بالناس اللي دخلوا معنا جداد في القناه، مرحبا بكم. راه كل نهار كنلوحوا فيديو جديد، والناس اللي مازال ما اشتركوش معنا في القناة فضلا وليس امرا، اللي كيهمكم هذا المحتوى ديال السيارات ما تبخلوش علينا بالاشتراك، ومرحبا بالجميع. المهم الاخوان، جبت لكم هذا النهار الوحش الالماني ال RS ال Q3. تبارك الله السيارة جديده، النقاوه ديالها 10 على 10، الصباغه ديال الدار كيف ما كتشوفوا معنا الخوت. هانتوما المقاعد الامامية ديال السياره، les garnitures ديالها جداد، كلشي فيها نقي ما شاء الله كيف ما كتشوفوا معنا الخوت. السطح ديالها طوموبيل تبارك الله العامره. بالنسبة للموديل ديال هاد السيارة الاخوان، الموديل ديالها 2021 ما شاء الله، طوموبيل جديدة نقية اللهم بارك ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان، السيارة sport الاودي ال RS Q3، الموديل ديالها 2021. شوفوا ما شاء الله المقاعد ديالها الامامية، هانتوما الخوت السيارة تبارك الله جديدة داويه على راسها. بالنسبة للاخوان هاد السيارة راه essence ما شاء الله. اجوا الاخوان نوريكم المقاعد الخلفية ديال السيارة. شوفوا تبارك الله النقاوه، اللي كيقلب على المليح راه ديما كنجيب لكم المليح. شوفوا ما شاء الله، شوفوا السيارة كيفاش دايرة من الداخل، جديدة جديدة، واللي بغى يجي يشوف السيارة بعينيه مرحبا به. راه كنخلي لكم النمرة في الفيديو، والنمره كنخليها في الوصف، ومرحبا بالجميع. شوفوا ما شاء الله الفخامة ديال هاد السيارة. شوفوا بالنسبة لل coffre ديالها، شوفوا ما شاء الله نقا نقا. بالنسبة لل coffre ديالها اخوان راه كيتسد بال bouton، هانتوما اخوان كيف ما كتشوفوا معانا. شوفوا ما شاء الله الفخامة ديال هاد السيارة هادي. بالنسبة لل kilométrage ديالها ضربه 87000. الطوموبيل تبارك الله مازال جديدة نقية داويه على راسها، الصباغه ديال الدار جاية ب design sportif. شوفوا ما شاء الله الفخامة ديالها كيفاش دايرة هاد السيارة هادي. انا براسي كيعجبوني بحال هاد السيارات هادو اللي كيكونوا sport، خصوصا هاد الاودي هادي، يعني عشقتها الصراحة. وشنو غنقول لكم الاخوان، الله يسخر المولاها اللي غادي تكون مكتبه له هاد السيارة هادي ما شاء الله. كتميز بالكاميرا ديالها 360. السيارة تبارك الله شنقول لكم ما شاء الله. كتجينا بال logo RS Q3 اللور مكتوب فيها تبارك الله، يعني ما شاء الله السيارة نقية داويه على راسها ما شاء الله، الصباغه فيها original، كلشي original. اما الاخوان كنحاول نعطيكم les détails ديال هاد السيارة هادي غنية على التعريف، اللي هي الوحش الالماني ما شاء الله. كتميز ب rabattable électrique ديالها، كلشي فيها original ما شاء الله. ك développer 400 ديال les chevaux ديالها، الشكل ديالها لي dynamique الصراحة. فيها 5 cylindres، ك développer 480 newton-mètres les couples ديالها. شوفوا ما شاء الله المنظر ديال السطح ديالها كيفاش داير. بالنسبة les jantes ديالها 21 pouces كبار تبارك الله. المهم الاخوان كانت هي هذه السيارة ديال اليوم، ما تنساوش الاشتراك في القناة ومرحبا بالجميع.